واتساب فارغين، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اكيد كلنا ملينا من الشتاء ومن المطر والبرد، متحمسين بس يجي الصيف والحار، الا اذا كنت هاسكي فالشتاء احسن لك. وهسه راح نشوف بعض التوقعات ضد الحقيقه، شلون راح يصير الصيف. 100 need you 100%. انزل يا ولد، انزل انزل. طبعا احلى شيء لما تسوق بالصيف، تنزل الجامات وتشغل اغاني وتعيش الجو. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love. بما انه عطلة فعندنا وقت فراغ طويل ونقدر نطلع ويا اصدقائنا، نتمرن بكيفنا. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. خلينا نطلع شوية برا. Okay. او نقرا كتاب. اخيرا المواعيد. السلام عليكم. السلام. انا حبيب بنتك وجيت اخذها بموعد، ولا تخاف، راح ارجع لك اياها بال9. حياتي، افتحي الكاميرا. عبد الله عاشوا عيشة سعيدة. فاز بصورة هاي الحلقة أحمد، أحمد بصورة هتلر. ولا تنسون تسوون like و subscribe حتى تشوفون حلقاتنا الجاية.